ثورة ولا تجمع ثقي لكوليكتيف ني مغنسن نتمنط القبيل ناي قبيليين إذا كسحي ديرهم يكثنا في زرفان بومدان هضرن دغا فنشتاقي لقديش السنة كذا تخدم من داغن إيضلي لون ميدارزان غارث مناطقي ثوريرت موسى أثندا شو إذا دنا Le collectif de militants de défense des droits humains ديون الجروب نغ تربح ثني مغناسن إلا كان ديجا ذا قنار ولن أين دي ضران هذا قيد ثموه القبايل متواثن شاك فوا لي ميليتون ديفونسور دي دروا هيومان اما دي ثمورث نيمزافيين نا دي ثمورث نيريفيين غادينا إذن سلا الكوليكتيف اكي نخدم يوث لاكسيون دي جونفي عدان اسمي يتزاد شويه مؤخرا دي ثمورث نيمزافيين ضغا نخدم يونون جموع دي تيزي وزو السنين داير تلان بي ار تي في تساولا نغد واكن ناس نسفهم دا شويه ضرنا السنين دي تيزي وزو سيتي 31 جونفيي نخدم نجموع واكني ادنيني غالا محقرا نيت دي ثمورث كمزافيين لا بعد ويدي قلان دي الحبس فقرون سن كمال الدين فخار بعد ثيكلت نظن والسنه كاع عدان دي 12 جوان نخدم يونون جمع وايض من ولا ضعن هذا فون الماروك يغلي دقيريفيين نكوني غضن على الحال ذي مغناس نتللي ذي مغناس إزار فانك بومدان يلق هذا نفاس الناري وكني أسن دنف كافود سياقي ثمورث القبايل ذا غن on a profité l'occasion pour dénoncer la réparation qui s'abat sur les militants du MAC ذا قيد ثمورث القبايل بعد أين يضران ذي ثوفيرت ذا شين ماقو سينا كاين الساقين قلاغ ذك خام الناس نسودوس يون بوراز راز لو بري دو لا ريزيستونس مع تبلو الناس إذ يغد كان يربي لا فونداسيون مع تبلو الناس à l'occasion je remercie la fondation de nous avoir ouvert les portes ينس تعاوننا مليح et كنا نسدس أكويدس en collaboration le périagin de la résistance مع تبلو الناس une commission a été chargée de choisir les lauréats واختارن إلا ذيك سن كمال الدين فخار c'est le leader du mouvement pour l'autonomie du Mzab. On a pensé au peuple rifin qui est opprimé par le Makhzen. D'ailleurs, ثلان يوث تمغناس تقديمت أهاث أسميت فدا من نوغيس مكيني مراد دلولا ثاقين ذنا نوارا إلا ديجا لي زاني 80 أقول لو ام سي بي دي الوقت النين تفسو تباركانت تدان أقول لا جي اس كا أساقي تدون على سادو السن تقوم منوغ في ثموث القبايل أنا أجد الكوليكتيف دي كابيل يعني ذوك اللي قبايليين ذيك سحيفيرن في زرفان بومداني ميليتون مع ناسن سحيفيرن في زرفان بومدان ما كيزن السلام